إذا كتب الشعر لا تظن أنه شعير. ومهما بعض البشر ألوان الذهب معدنه غير. سير السير بطبعك واللزوم مع الإسرار، من سار بالطيب يشوف أجمل الأقدار. اثبت على الحق واعمل الخير مهما رأيت من حولك غير. من سعى بالخير يأتي إليه الخير ولو في جناح الطير. ومن صنع لك المعروف رد الجميل تعرف المصير. لا تجاهل المعروف ولو قل، ولا تقبل في حياتك الحقير.